السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديدة. في لا فيديو هذه ان شاء الله راح نحكيو على لو برانسيب تاع كلوسترينغ دي سيرفيس. واش معناتها دي سيرفر كلوسترينغ دي سيرفر، والله واش معناتها دي سيرفر يفونكسيونيو اون كلوستر. ايماجينيو هاد لي سيرفر هادو هنايا، سيرفر 1 سيرفر 2، سي دي سيرفر باغ اكزومبل دو فيشيي ولا سيرفر ويب ولا سيرفر دابليكاسيون ولا سيرفر دو باز دو دوني. هذه من لا دروات، ومنها من لا غوش سبوزيو بلي عندكم دي زوتيليزاتور ياكسيديو لهاد لي سيرفر. دونك علاش نديرو بليزيور سيرفر، دو ولا بليزيور سيرفر او ليو ما نديرو ان سيرفر؟ باسكو كي نديرو ان سول سيرفر بور لو سيرفيس تاعنا، يقدر لو سيرفر هذاك يطيح اون بان، باغ اكزومبل يفسدلو ديسك دور، تفسدلو لا رام، تفسدلو لاليمونطاسيون، اي حاجه. دونك كي يفسد لو سيرفر هذاك يحبس لو سيرفيس، يعودوا ليوتيليزاتور ما يقدروش ياكسيديو لابليكاسيون هذيك ولا لا باز دو دوني هذيك ولا ليميل هذاك. داكور. دونك سي بور سا كاينه لا نوسيون دو كلوسترينغ سا فو دير او ليو ما نستعملو ان سول سيرفر pour un certain service ولا pour un certain besoin ولا pour une certaine application، نستعملو plusieurs serveurs اللي يتعاونوا اللي يخدموا مع بعضهم. لو كان يطيح واحد فيهم اون بان، لي زوتر يقدروا يكملوا يفونكسيوني اون اتوندون كو نريباريو هذاك لو سيرفر اللي طاح اون بان. دونك هذا هو لو برانسيب تاع كلوسترينغ. كاين دو تيب دو كلوسترينغ، كاين كلوسترينغ اكتيف وكاين كلوسترينغ اكتيف باسيف. واش معناتها اكتيف؟ صافي دير تو لي سيرفر اللي راهم في لو كلوستر راهم يفونكسيونيو اون ميم طون، دونك راهم يخدموا اون ميم طون. تجي روكات تروح للسيرفر هذا، تجي روكات واحده اخرى تروح لهذا، وهكذا تما راهم يبارطاجيو لا شارج. وكاين سكون ابل ثاني لا نوسيون دو كلوستر اكتيف باسيف. اكتيف باسيف صافي دير واحد يخدم، وكيما راكم تشوفوا هنايا الدوزيام هذا واحد باسيف، تما راهو قاعد برك يستنى اذا طاح الاخر اون بان يخدم هو. داكور. دونك كل واحد كيفاش شاك اونتربريز كيفاش دير لا كونفيغوراسيون تاع لي سيرفر تاع لي كلوستر تاعها. دونك لازم تعرفوا بلي كاين اكتيف وكاين اكتيف باسيف. لو نومبر دو سيرفر في ان كلوستر يقدر يكون بزاف على حسب لا شارج. دونك كي يكون ان سيرفيس ولا اون ابليكاسيون عندها شارج بزاف، عندها دوموند بزاف، تلقاو بلي لونتربريز دير ان نومبر كبير تاع لي تاع دو سيرفر في لو كلوستر. باغ اكزومبل يقدروا يكونوا 8، يقدروا يكونوا 16. دونك على حسب لا دوموند. داكور. مي او موان دو، ما تقدروش تقولوا عندي ان كلوستر دو سيرفر وعندكم ان سول سيرفر، او موان دو. داكور. دونك هذا هو لو برانسيب تاع كلوسترينغ.